يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتوا بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم انا بحي بلاط. طبعا اغلبكم بيعرف ان انا صورت قبل هيك بحي بلاط قبل سنه ونص تقريبا، ولكن التغيير الكبير اللي حصل في هذا الحي خلاني ارجع اصور فيه تاني. كميه الكافيهات، المطاعم، الاماكن الرائعه والجميله الموجوده بهذا الحي لازم يتم تصويره مره تانيه. لهيك احنا بهذا الحي لو اول مره بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناه وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو في كل مكان. خلونا نبدا. طبعا كثير من الناس عرفوا حي بلاط من خلال المسلسل الشهير اللي اسمه شكر، واللي اشتهر بنسبة كبيرة في الوطن العربي وتركيا خلال الثلاث سنين اللي فاتت. مشان هيك اغلب الناس اللي بتيجي تركيا وبتتابع هذا المسلسل بتزور هذا الحي، لحتى اصبح معلم سياحي شهير. هو الحي اساسا معروف من زمان بالقدم اللي فيه، وانه كان حي بتسكن فيه الجالية اليهودية. بعد شوي بحكي لكم قصة الجالية اليهودية اللي كانت بتعيش في هذا الحي. طبعا بترجع نشأة حي بلاط لعهد الدولة العثمانية بعد لجوء الجالية اليهودية اللي تم طردها من الأندلس لإلها، فتم وضعهم بهذا المكان وسمي هذا الحي بحي بلاط. اما الجاليه اليهوديه اللي كانت تسكن في هذا المكان ظلت موجوده لنهايه القرن الماضي، وبعد هيك انتقلت لمنطقه ششل الشهيره الموجوده في اسطنبول. ومو بس الجاليه اليهوديه اللي كانت بتسكن بهذا الحي، بالعكس كان موجود عدد كبير من الجاليه المسيحيه كمان، واكبر شاهد على هذا الشيء وجود عدد من الكنائس بهذا الحي. المكان اللي انا فيه حاليا يا اخوان اسمه بلاط شكارجي. هذا المكان عمره اكثر من 110 سنه. انتم متخيلين العطق اللي فيه المكان؟ ببيع سكاكر طبعا، صنع خاص. يعني واحنا صغار اكيد كلنا جربنا هذا النوع من السكاكر، ولكن موجود لغايه يومنا هذا. الناس اللي بتفضل هذا الشيء اكيد لازم تزوروا المكان وتشتروا منه هاي السكاكر اللي كلنا حبيناها في مرحلة الطفولة. عن جد الاشي رهيب جدا. العطق اللي فيه المحل بيطلع معكم بالشاشة برضو رائع جدا. كمان ممكن تستريحوا هون وتطلبوا شاي، مشروبات، شغلات كتير. فهذه الاشياء موجودة برضو في حي بلاط اللي حكينا عنه كتير واللي راح نحكي عنه كتير. الحلو بالموضوع ان البناء كله اللي موجود فيه المحل عمره 800 سنة او اكثر من 800 سنة من عهد الدولة البيزنطية، ولكن ليومنا هذا موجود البناء في المحل تبع السكاكر. هاد في طابق ثاني كمان للناس حابه تستريح بكافيه، بالاضافه كمان للمكان هون يعني بيطلع معكم بالشاشه. الاشي رهيب جدا عن جد. الضيافه كمان ناس محترمه جدا استضافونا وحكوا لنا ممكن تصوروا براحتكم جدا. ولما بتزور حي بلاط لا تنسى كمان زيارة سيفدا جازوز، واحد من أشهر الأماكن في اسطنبول اللي بتقدم الجازوز بنكهات مختلفة. شو الجازوز؟ هي المياه الغازية. الناس اللي بتحب المشروبات الغازية فراح تلاقي مجموعة كبيرة من المشروبات الغازية بنكهات مختلفة رائعة جدا. فراح نجرب هسه مشروب نحكي لكم راينا فيه. طبعا جبنا نوع جازوز يا اخوان عبارة عن خوخ بالإضافة كمان لنكهة الورد. راح احكي لكم رايي بالضبط شو طعمه. بسم الله. والله رهيب. اسمه جازوز مختلف، جازوز ديفرنت، يعني نكهات مش راح تيجي على بالك.
فمشان هيك لو بتزور هذا المكان لازم تجرب شيء جديد عليك. تخيلوا محل الطرش اللي انا فيه عمره اكثر من 70 سنه، طرش جو بلط. هذا المكان تيجوا لعنده اللي حاب يشتري مخلل يذوق المخلل، بيعطوكوا هون كاسات مخلل ممكن تشتريها ب5 ليرات تقريبا. ففكره حلوه خلال زيارتك للحي انك تاخذ من عنده كوبايه طرش. ميه المخلل مشهوره جدا في تركيا بيشربوها يا اخوان، فعادي ممكن تجرب الفكره حلوه يعني. الغريب في الموضوع انه في انواع مخلل عن جد، يعني مخلل باميه يا اخوان، باميه مخلل حلوه هاي، لا قلوبيا وتوم وشغلات والله غريبه صح يعني. من الاشياء اللي راح تلاقيها موجوده بكثره بهذا الحي هي محلات بيع الانتيك او الشغلات القديمه. راح تلاقي كثير محلات هون ممكن تشتري منها، تفاصل بالسعر. وكمان شغله ثانيه حابب احكيها، اللي صار في الحي خلال السنتين هدول شيء مش معقول. كميه الكافيهات والمطاعم، كمان اي شيء له علاقه بالترفيه ممكن تلاقيه موجوده بهذا الحي. طفره خلينا نقول صارت مع شهرة المسلسل اللي حكينا عنه اللي هو شكر، فهذا الاشي حلو كتير. يعني ممكن تقضي 2 ل3 في هذا الحي عادي جدا، تتغدى هون، تقعد بكافيه، شغلات كتير حلوة. اسمحوا لي في نص الكلام احكي لكم معلومة بخصوص هذا المكان اللي ورايا واللي اسمه مقبول او مقبول. هذا المكان ببيع بهارات ومكسرات باسعار خياليه جدا. يعني لو انت سائح وجاي اسطنبول دور على ماركت من هدول اسمه مقبول عن طريق الجوجل ماب، راح تلاقي في كتير اماكن موجود وببيع اشياء باسعار رخيصه جدا. المكسرات، البهارات، حتى الصلصه كمان ممكن يكون موجود عنده. الجيلي في بعض الدول الجيلي هذا تبع الاطفال والكبار كمان غالي جدا، لكن هون عنده الكيلو ب17 ليرة تقريبا، يعني ولا شيء. فانت ممكن تدور على هذا الماركت وتشتري منه. كثير من الناس اللي حضرت المسلسل بتعتقد انه الحي نفس اللي موجود في المسلسل، انه الحي حي مخدرات، حي سلاح، حي مشاكل كثير، لكن لا، الحقيقة مش هيك يا اخوان. بالعكس، الحي آمن جدا، موجود فيه مركز شرطة، موجود فيه بنوك. يعني أكيد لو هو خطر فعلا كان يوم الثاني بيسرقوا البنك، لكن فيش إشي من هذا الكلام. فممكن تزوروا الحي بكل سهولة. الحمام التركي اللي أنا موجود فيه حاليا موجود من عام 1508. انتم متخيلين لغاية يومنا هذا الحمام على وضعه، وبتقدر تاخذ فيه حمام تركي تقليدي. فهذا الاشي حلو كتير برضو، من ضمن الاشياء الموجودة بالحي واللي اغلب الناس ما بيعرفوها. بشيء اجرتنا كدر مثلا 35 ليرة اللي هو الحمام التركي بهذا المكان. طبعا حمام تركي بس لا مساج yok değil mi? Ma ne kadar? 25 lira masaj, 20 lira keser. 20 yani toplam 50 TL. Toplam 82 lira. Tamam keser. تمام. صابونة ومساج وحمام انتوا عارفين بكم هون؟ ب 82 ليرة. يعني كل شيء تقريبا ببلاش. ببلاش طبعا. sadece erkek değil mi? Bunun bolusu yok böyle. anladım. يعني الاشي رهيب. هذا بس رجال يا اخوان، احترامي طبعا للحريم، بس الاشي رائع جدا والله. لازم اجي جولة هون، مستحيل، لازم اعمل حمام بهذا المكان. شو 82 ليرة صابون ومساج وحمام بلاش. ومن خلال هذا الفيديو بحب انتهز الفرصة واشكر كل انسان دعم القناة، سواء كان من خلال مشاهدات او حتى مشاركة الفيديو، بالاضافة كمان للاشخاص اللي دعموا القناة ماديا من خلال خاصية الانتساب اللي موجودة جنب علامة الاشتراك، بالاضافة كمان للباي بال. وطبعا بحب اتشكر
الأستاذ يحيى، بالإضافة كمان للدكتور خالد. شكرا كثير لكم لدعمكم المادي الكبير للقناة. الهدوء اللي موجود في الأزقة تبعت الحي مش موجود في أي مكان تاني. أنا شخصيا مثلا بفضل هاي الأحياء اللي هي هادية جدا، وين وين لما تسمع صوت سيارة، ولكن لازم تعملوا جولة بهذا الحي وتحكوا لي رايكم، والناس اللي زارته تحكوا لنا بالكومنت كيف كانت جولتكم. الفرن اللي احنا موجودين فيه حاليا له 100 سنة تقريبا موجود، من 1923 ولغاية يومنا هذا ما زال بيستخدموا اللي هو الحطب لحد الآن. فالإشي حلو جدا، الناس بتحب البسكوت، الإشي المعمول على الحطب. راح يكون هذا المكان مناسب جدا، موجود برضه في حي بلاط. المكان اللي انا فيه حاليا اسمه ميتيس مانطي. هذا المكان مطعم صغير بيعمل مانطي بس. المانطي هي وجبه تركيه معروفه، راح ندوقها عندهم هون ونحكي لكم راينا. يعني داخلين على وقت غدا فلازم نتغدى، فالمانطي خلينا نقول خيار مناسب في ظل الدايت اللي انا مش هعمله تماما. بس خلينا نجرب الاكل ونحكي لكم راينا. وطبعا وصل المانطي زي ما بيطلع معاكم بالشاشه. الاكله هاي يا اخوان عن جد يعني جربتها بعده اماكن بتركيا. في منهم اللي كان بيظبطها وفي منهم اللي كان بيعملها بشكل عادي جدا. فهسه راح ندوقها في هذا المكان ونحكي لكم راينا. نقول بسم الله. لا صراحة رائع. هلا انا طلبتها محشي لحمة، في بتيجي جبنة، في بتيجي شغلات ثانية، ولكن هاي محشي لحمة رائعة بكل معنى الكلمة. فحلو، الناس اللي بتحب تجرب شيء مختلف فممكن المنطي يكون خيار مناسب لكم. المكان موجود برضه في حي بلاط خلال زيارتكم، لو حابين تزوروه راح احط لكم الموقع بالوصف. ومن اجمل الكافيهات اللي ممكن تزورها في حي بلاط واللي هو الكافيه اللي احنا فيه، بلاط انتيك كافيه. هذا المكان زي ما انتم شايفين موجود فيه براجولات ملونه ممكن تجلسوا فيها وتطلبوا اي مشروب بدكم اياه. بالاضافه كمان لفي الجوزلمه اللي بتعملها الست اللي ورانا، والعديد من الاماكن اللي ممكن تجلسوا فيها الحلوه جدا. من الاشياء اللي ممكن تضايقك في الحي هي المرتفعات الكتير الموجودة فيه، ولكن برضه هذا لا يمنع انك تزوره. اكيد يعني عادي ممكن تطلع شوية بالراحة، تمشي بشويش، مش راح تفرق معك كثير، ولكن راح تشوف اشياء حلوة جدا وتتصور صور اكثر من رائعة. وكثير من الناس اللي بتيجي اسطنبول بتدور على هاي البيوت اللي ورايا، البيوت الملونة واللي موجودة في حي كيريميت جادسة زي ما انتم شايفين. هاي البيوت راح احط لكم العنوان تبعها بالوصف للناس اللي حابة تتصور من هون. بيطلع المنظر هذا وراكم وبتكون الصور رائعة جدا. من احلى الشغلات اللي بتميز الكافيهات الموجودة بحي بلاط هو الديكورات الموجودة بهاي الكافيهات. يعني الناس اللي بتحب تتصور بالكافيهات والشغلات والحركات اللي بتشوفها ستاربكس وهاي الاشياء راح تعملوها بابداع بهاي الكافيهات الموجودة بحي بلاط. وبهيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو من داخل حي بلاط اللي يعتبر واحد من اجمل واقدم احياء اسطنبول. بتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا كثير من المعلومات اللي كانت موجودة بهذا الفيديو. لهيك لا تنسوا الاشتراك بالقناة لو مو مشترك، وتنشروا الفيديو بكل مكان، ونشوفكم الاسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.